مرحبا بكم في لاشين ديالي دودي كوك. في الوصفه ديال اليوم غنشوفوا لا غوسيت ديال لاباط شوكولا. هاد لاباط هي اللي كنديروا بها لا كوفرتور ديال لي صابلي ديزاين لي كاب كيك اوسي، ونقدروا نديروا بها حتى لي غاتو ديزاين. وانا غندير هاد دو كونط كونتيتي وغنخلي لكم في صندوق الوصف دو بيتيت كونتيتي اللي تقدروا ديروا في البيت ديالكم. غنستعمل 2 كيلو لاروب ديال الشوكولا. هذا الشوكولا هذا سني با دو شوكولا، هذا سكر شوكولاتي، كنستعمل لا مارك كالا. غندير معها 7 الوراقي ديال الجيلاتين. الماء اللي غندوب فيه الجيلاتين ديالي، غندير 700 غرام ديال الجلوكوز. في كل 250 غرام كنديروا 100 غرام ديال الجلوكوز. غنستعمل من كيلو حتى الكيلو وربع ديال السكر كلاصي سبيسيال، ماشي سكر كلاصي العادي. وغنستعمل لاغوم ديال اللوز. هاد لاغوم اللي كنشريوه من المحلات اللي كيبيعوا المستلزمات ديال الحلويات. غادي نبداو نديرو الوراقي ديال الجيلاتين ديالنا في الماء كيف ما قلت لكم. 7 الوراقي ديال الجيلاتين. في كل 250 غرام ديال الشوكولا كنديروا فيها ورقه ديال الجيلاتين. هنا غنحطوا الوراقي ديال الجيلاتين ديالنا في الماء يكون بارد مزيان باش يذوبوا لينا. هنا كنعبر 2 كيلو لاروب ديال الشوكولا. عندي غرام ناقص ماشي مشكل. غادي نديرو في البان ماغي كيف ما كتشوفوا. كنديرو كاسخول فوق من وحده اخرى كتكون كبر من اللي لتحت كبر من اللي الفوق، باش هذاك الشوكولا ديالنا كيذوب لينا غير في لا فابور، ما كيذوبش. خاصو ما يكونش كاريمون قيس الماء كيف ما كتشوفوا. حيت انا عندي شوكولا هنا كتير، كنعاون بسباتول باش يذوب ليا مزيان. هنا انا مستعمله دي كونتيتي لي كبارين حيت انا محتاجه هذا كونتيتي كبيره ديال لاباطا شوكولا. الا درتو دو بتيت كونتيتي بيان سور ما غاديش تاخذ منكم وقت بزاف. هنا كيف ما كتشوفوا كنبقى ندور وكنقلب الا كانوا باقيين دي مورسو اللي ما دايبينش. كنحركو مزيان وكنبقاو نقلبو من الداخل. هنا تقريبا من بعد ما دابو كاع لي مورسو اللي عندي في الشوكولا، غنحيد الشوكولا ديالي من فوق من بوطه وغادي نجيبو باش نعبر كيف ما قلت لكم 700 غرام ديال الجلوكوز. هذه هي لا مارك ديال الجلوكوز اللي كنستعمل. في كل 250 غرام ديال الشوكولا كنستعملوا 100 غرام ديال الجلوكوز. انا عندي 2 كيلو لاروب اللي هي 1750 غرام، غنستعمل ليها 700 غرام ديال الجلوكوز. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما عبرت 700 غرام ديال الجلوكوز غادي نردها فوق من البوطه فوق بالبان ماغي. كنبقاو نحركو مزيان بسباتول باش يذوب لينا الجلوكوز ديالنا. كل ما كيذوب الجلوكوز كتبداو تحسوا بحال الشوكولا كيخسر. حاولت نصور كاع المراحل باش يبانوا كاع المراحل اللي كيدوز منهم الشوكولا. كيف ما كتشوفوا كنبقاو نعاونوا بالسباتول كيبدا يبان لينا داك الشوكولا ديالنا بحال كيبدا يخسر. فاش كتكون عندنا كونتيتي صغيره ما كنخدموش فيها بزاف، بالزربه كتوجد لينا. هنا في هذه المرحله غادي نجيبوا الوراقي ديال الجيلاتين ديالنا نصفيوهم من الماء مزيان ونديروهم مع داك الشوكولا ديالنا. هنا كيف ما تلاحظوا من بعد ما زدنا الوراقي ديال الجيلاتين
ديك لاباط ديالنا كتطلق الماء. كيف ما كتشوفوا طلقت لينا الماء بزاف. خاصنا نبقاو نحركو بالسباتول حتى كيولي لينا داك لو ليكيد اللي عندنا كيولي معلك لا تكستور ديالو. هنا كيف ما كتشوفوا كنبقى نحرك مزيان بالسباتول حتى ما كيبقاش عندي كاريمون داك الماء اللي خرج ليا مع الوراقي ديال جيلاتين. في هذه المرحله غادي نزيد لاغوم ديال اللوز. لاغوم ديال اللوز كيبقى اختياري، تقدروا تزيدوا الفانيي بودر، تقدروا تزيدوا لاغوم اللي بغيتو بحال المزهر. انا هنا استعملت لاغوم ديال اللوز. حاولوا ما تكثروش منها بزاف باش ما يجيش لاباط مره. في هذه المرحله كيف ما كتشوفوا الخليط ديالنا ولا متجانس مزيان. غادي نجيب واحد لا كونتيتي ديال السكر غلاس سبيسيال كيف ما قلت لكم. غادي نغربلو مزيان. هنا نسيت ما قلتش لكم لو كولورون بيض، حيت الشوكولا ديالنا كيف ما كتشوفوا راه ماشي بيض، راه بحال غادي الصفوريه. دوكو لا بغينا لاباط تكون لينا بيضاء خاصنا نزيدو الكولورون بيض. كنكبو هذيك لا كونتيتي اللي عندنا فوق من سكر غلاس، ضروري كل تحت باش ما تلصقش لينا على لا بواط اللي غادي نخويو فيها. وكنبقاو نحركو بالسباتول. حاولوا ما تقيسوش هذاك ليكيد كاريمون بيديكم في هذه المرحله، حيت الا لصق على اليدين ما كيبغيش يتحيد فاسيلمون. وكنبقاو نحركو بالسباتول. كنجبدو السكر من التحت وكنحركو من الفوق. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما اشاك فوا كنبقى نزيد شويه شويه سكر كلاصي مغربل، ما كتبقاش تلصق ليا لاباط على يديا. هنا من بعد ما بقاتش كتلصق ليا نزلتها فوق من البلون دو طرافاي اللي رشيت عليه السكر كلاصي مزيان. وكنأكد سكر غلاس سبيسيال ماشي سكر غلاس عادي. هاد سكر غلاس سبيسيال كيتباع غير عند اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات. سواء كيتباع بالعبار ولا كيتباعوا دي مارك اللي كيكونوا بحال ديال كيلو. كنصحكم بلا مارك روميساء معروفه كتباع عند مستلزمات الحلويات. هنا كيف ما كتشوفوا لاباط ديالتي ما بقاتش كتلصق ليا بزاف. غادي نزيد غير شويه ديال السكر كلاص وها هي لاباط ديالتي وجدات. هنا خديت واحد لا بتيت كونتيتي من هذيك لاباط غادي نلونها بالكولورون. عندي هنا الكولورون ديكورا، تقدروا تستعملوا الكولورون ويلتون. هذا عندي كولورون روج غندير منه شويه باش يعطيني لا كولور روز في لاباط ديالتي. هنا كيف ما كتشوفوا كنهز غير كونتيتي صغيره حيت الكولورون جيل كيكون مجهد. وكنصحكم بكولورون جيل ولا الكولورون اون بودر، مي بلوس كولورون جيل حيت كيحافظ لينا على لا تكستور ديال لاباط شوكولا ديالنا. الا بانت لكم لاباط ترخات تقدروا تزيدوا فيها شويه سكر كلاسي. ها هي لاباط ديالتي غوز وجدات كيف ما كتشوفوا. امباليتها مزيان في الفيلم اليمونتير. خليت دي كونتيتي بيضين اللي غنستعملهم بيض، واحد لا كونتيتي لونتها قلت لكم بشويه ديال الروج باش تعطيني لو روز. هذيك لو روز فوشيا لونتها بكولورون بودر. وهذيك لا كونتيتي اون روج لو ميم كولورون اللي لونت به الروز، مي زدت لا كونتيتي باش عطاتني لا باتا شوكولا في لو روج. كيف ما كتشوفوا لويتهم مزيان في الفيلم اليمونتير، ما خاصش يدخل ليهم البرد باش ما تخسرش لينا لاباط ديالنا. وغادي نحتفظوا بهم في الثلاجه ولا في شي مكان في المطبخ. انا غنوريكم طريقه الاحتفاظ. كيف ما كتشوفوا عندي هنا بواط اللي كتسد مزيان محكمه الاغلاق. خشيتهم مزيان وغادي نسد عليهم. من بعد ما سديت عليهم مزيان كيف ما قلت لكم سوا غنخليهم في الثلاجه، سينو غادي نخليهم في شي بلاصه في المطبخ باش لاباطا شوكولا ديالتي كتحافظ على لا تكستور ديالها. الا كنتو دايرينها في الثلاجه بحال دابا الا بغيتو تخدموا بها جبدوها لافي باش ما تكونش لكم قاصحه بزاف.
وهي لاباطا شوكولا ديالتي. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تضغطوا على لايك وتشتركوا معي في القناه ديالي الا كنتو اول مره كتشوفوا لي فيديو.